السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة الأم المبدعة. هذا الفيديو لكاع السيدات اللي تلقاو صعوبة كبيرة في الفصالة الجلابة المغربية. إلا كنتي بغيتي تفصلي وتخيطي جلابيتك لعيد راسك ولكن كتلقاي صعوبة كبيرة في الفصالة، فهذا الفيديو غادي يساعدك بزاف. وبلا شك اي وحده فيكم عندها جلابيتها المفضله اللي كتجيها هي هذيك على الجسم ديالها، فاحنا غنستعنوا بديك الجلابه باش نقادو وحده اخرى ديال العيد ان شاء الله. وهذه هي الجلابه ديالنا اللي غنعرفوا كيفاش نتراصيو عليها. كيف ما كتشوفوا غادي نحتاجوا جوج القطع اللي هي الاماميه، حيت هنايا كيف ما كنعرفوا الجلابه المغربيه كتكون في الامام يعني مقسومه على جوج، وعاد كنقدروا نجمعوها بالعقاد ولا بالعقيق ولا بالرانده ولا واش ما بغينا. دونك هاد القطعه وهاد القطعه هادي تيكونوا جوج قطع، والظهر تيكون قطعه واحده. غير هو الاختلاف ما بين الامام والظهر. الامام تيكون فيه الفتحه ديال العنق تتكون هابطه ب8 ولا 7 ولا 9 ولا 10 على حسب السيده كيفاش بغاتها. والقطعه ديال الظهر كتكون غير بهذا الشكل هذا، يعني هابطين غير بجوج سنتيم، يعني هذه كتكون بحال هذا الشكل هذا القطعه ديال الظهر. دونك هذه الجلابه ديالنا. دونك كنحتاجو جوج القطع الامام. القطعه الاولى اللي هي هذه هي القطعه الاولى اللي كتجي محدوده بهذا وهذه هي القطعه الثانيه. والاكمام تيبقاو قطعه واحده، لان غنحاولوا نطويو الثوب على 4. وكيبقى القب ديالنا راه غادي نوريكم الطريقه ديالو كيفاش. دونك هذه هي الجلابه ديالنا اللي غنحاولوا نتراصيو عليها. متفقين؟ دونك هادشي اللي كاين. دونك هذه هي الجلابه ديالي، هي هذه. غناخذ الثوب ديالي. دونك الثوب ديالي هو هذا، كيكون كبير. غنطويه على جوج، نطوي من هاد الجهه هادي. سمحوا لي انا لقيت غير هاد الورقه هادي، دونك هي اللي لقيتها كبيره اللي تقدر تجيني مع الجلابه اللي اختاريت. دونك هذا هو الثوب ديالي، ها هو مطوي من هاد الجهه هادي. اول حاجه غنبدا بها هي القطعه ديال الظهر. الجلابه ديالي ها هي هذه، غنطويها على جوج بهذه الطريقه هذه بشكل مزيان. القنت مع القنت مع القنت مع هذا القنت هذا ديال التركيز مع القنت ديال الكتف، نفنتها مزيان في هذه الجهه هذه، نفنتها مزيان. ومن بعد نحطها في الجهه اللي هي مسدوده ديال الثوب ديالي، نجيبها نيشان مع الجهه اللي هي مسدوده، ونفنتها مزيان مع الثوب ديالي باش ما يوقعش لينا حتى شي حاجه اللي نقدروا نخسروا بها القياس. نهبط شويه حيت انا نورمالمون غنخلي واحد 2 سنتيم ديال الخياطه، لان هي مخيطه. حنا كنشوفوا دابا القنت اللي هو مخيط، كناخذوا العبار القنت اللي هو مخيط، ولكن خصنا نخلي واحد شويه ديال الخياطه، واحد 2 سنتيم ديال الخياطه، فين حنا غنقدروا نجمعوا داك الثوب ديالنا باش ما تجيناش مزيره، تجينا ديك العبار اللي حنا كيعجبنا. صافي ملي غنديرها هكذا وغنفنتها مزيان مع الثوب ديالي، غنبدا نطراسي. غير هو بما انني كنصاوب الظهر فكيما قلنا الدوره ديال العنق بالنسبه للظهر كتكون غير 2 سنتيم باش هابطه ياك. دونك هي هذه ديال القدام الامام ها هي، وهذه ديال الظهر. حنا غادي نجيو هي هذه ديالنا ياك. غادي نديرو واحد الدوره. سمحوا لي انا راه معذبه بزاف باش كنصور لكم، نحاول انني واخا تشوفوني هكذا راه حيت ما جالساش مقاده. دونك هذه هي الدوره ديال العنق بالنسبه ليا ياك. غنطلع واحد شويه الكتاف، ها هو 2 سنتيم، حاولت نديرو باين. غادي نحاول
كندير هاد التركيز نورمالمون تكون متراصي من اللور بالخياطه، كتحاولوا تبقاو تتبعوا غير الخياطه وكديروا. انا غادي نحاول غير نرسمو، نتوما راه غادي تتبعوا الخياطه ديال هذا. من بعد انا غادي نسوق هاد الشيء هادي غنبقى غير معاها ياك. دابا انا حيت ما جلساش مزيان ما فهمتش، المهم انا درت لكم هاد الطريقه نوريكم كيفاش. دونك غنبقى انا غادا معاها. راني كنخلي 2 سنتيم ديال الخياطه اولا سنتيم على حساب. هنا بالنسبه للاسفل كنخليو على الاقل، غنخليو حنا بزاف ديك الساعات غنشوفوا شحال من طويه غنديرو. دونك غنخليو واحد القدر مهم من الثوب، ونخليو كاع حنايا واحد 8 ولا 9 صافي. دونك هذه هي الجلابه ديالنا. بالنسبه لي انا هذه هي الجلابه ديالي، ما طراساتش مزيان حيت كيف ما قلت لكم ما كازاش مزيان، ولكن ماشي مشكل. المهم حنا غادي كيهمنا الطريقه. من بعد غادي نقطعوا الجلابه ديالنا. ها هي تقطع، غنحاول نكون مزيانه حيت دونك بالنسبه ليا انا هذا هو الظهر اللي طراسيت على الجلابه ديالي، وهذا الظهر ديالي طراسيتو ياك. دونك غادي نمشي دابا نطراسي الامام غادي نقلبها هكذا باش ناخذ هاد الجهه هذه اللي غادا نيشان، اللي غتمكنني انني ندير ديك الفتحه ديال الامام، حيت خصها تكون غادا نيشان والثوب خصو يكون مقاد. من الاحسن ناخذها من هاد الجهه هذه، وغنجي عاوتاني غنشد هاد الثوب هذا غادي نفنتو مع الجلابه ديالي اللي هي من هاد الجهه هذه كتكون مفتوحه. غير هو في هذه المرحله هذه غنخلي 2 سنتيم حتى من هاد الجهه هذه. علاش؟ لان هاد الجهه هذه حتى هي غنحتاج فيها نخلي باش نصاوب العقيدات ديالي ونصاوب الطرسان ديالي، يعني حتى هاد الجهه هذه غادي تكون فيها الخياطه. هاد الجهه غتكون فيها الخياطه، وهاد الجهه غتكون فيها الخياطه، وهاد الجهه كامله غتكون فيها الخياطه صافي. دونك غنخلي هنا 2 سنتيم وغندور كلها 2 سنتيم. دونك نفس العمليه غادي نفنت الجلابه ديالي مع الثوب اللي هو نطوي على 2 من هاد الجهه هذه اللي هي مقاد الثوب من هنايا. دونك غادي نخلي 2 سنتيم هكذا، وعاد غنفنت لان هنا غنحتاج ديك 2 سنتيم هكذا صافي. وغنفنت وغنبقى نطراسي، وغناخذ هاد المره الفتحه ديال العنق كما هي هكذا صافي. غناخذ التركيز ديالي. نتوما غادي تحاولوا طويو بالكم ديالكم مزيان بهذه الطريقه، وتتبعوا الخياطه وتشوفوا وتخليو 2 سنتيم. اوكي دونك انا هذه هي الجلابه ديالي، خليت فيها 2 سنتيم هكذا، ونخاطه معها انا وهنا غنخلي كما قلنا 9 ولا 8. شوفوا نتوما ديك الجلابه ديالكم شحال مخلين في ديك الثانيه وزيدوا. هذه الجلابه الامامي ديالي. دونك انا غنقطعها في الوقت اللي تيكون ديجا هاد الثوب هذا. يعني انا الثوب ما كنهزوش من بلاصتو، هذه حيت ورقه انا كنهزها وكنقربها ليا. الثوب راه كنخليوه في بلاصتو. هذه هي الجلابه ديالي. انا في المقص كنحاول نقطع مزيان، واخا الطراساج مطراسي مخربق، حيت كيما قلت لكم راني مهدبه في الوقفه. صافي هي هذه الجلابه ديالي. هذا هو الامام ديالي اللي غنحتاج صافي. هو الامام ديالي. دونك هذا هو اللور ديال الجلابه، وهذا هو الامام ديالها. شتي يا هذه الجلابه ديالي. دونك دابا غنشوفوا الكمام.
هذا هو الثوب ديالنا كيكون هكذا بهذا الشكل هذا. غناخذ الكمام ديالنا بحال هكذا. غادي هذيك الطريقه اللي قلت لكم قبيله ديال تبعوا الخياطه ديال الكمام هي هذه. كتشدوا الكم ديالكم ياك وغادي هكذا ديال الجلابه ديالنا. دونك هاد البلاصه هذه كتكون مقفال، هاد الشيء هذه كتكون مسدوده. دونك انا غنحتاج الكم غنديرو انا غنقطع جوج كمام في نفس الوقت. ما نبقاش كل مره نقطع كم معكم يقدر يجيني مزاكل ولا شي حاجه. غنقطع كم واحد في نفس الوقت. غناخذ الثوب ديالي، الكم ديالي تيكون هنا مسدود. غناخذ الثوب ديالي غنتنيه بحال هكا ياك. سمحوا لي نحيد لكم هذه باش متبقاش تديروا ديال الكتابه. دونك ها هو نتني من هاد الشيء هادي. غنشوف الكم ديالي واش غيجي فيه غيجي قدو. دونك غيجي قدو باش ندير لكم انا زعما الطريقه اللي هي صحيحه. ها هو الكم ديالي جاي هنا مزيان ياك. دونك هذا كم واحد. الكم الثاني ها هو طويت هذا هنا في هاد الجهه هذه غادي يجيني كم واحد. الكم الثاني غندير ليه نفس العمليه. نشدو غنحرسيه بحال هكا ياك هكا. وعاوتاني هانتي الكم الاول ها فين مسدود، الكم الثاني خاصني ندير له عاوتاني طويل. هذا الثوب ديالنا كنطويو على 4 على 4. ها هذه هي الطويه اللي كنديرو. ها نتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنا هذه هي السده ديال الكم الاول وهذه هي السده ديال الكم الثاني. اما هذه الجهه هذه فهي كتقسم من بعد غنقسموها، او فاش كنكون كنقطعو كتقسم بوحديتها. دونك هذه هي الجهه المسدوده ديال الكم الاول وهذه الجهه المسدوده ديال الكم الثاني. وكناخذوا الثوب ديالنا كنحطوه بهذا الشكل هذا. كنحطوا الكم ديالنا بهذا الشكل هذا وكنطراسيو. دونك هنا كنحطوا الكم ديالنا نيشان مع الجهه اللي هي مسدوده بحال هكذا. وكنخليو 2 سنتيم من هنايا باش ندوزو السفيفه ديالنا، اولا غير سنتيم الاحسن سنتيم على حساب. الا كانت عندكم السفيفه كبيره بزاف نتوما من الاحسن تبقاو توفيو باش ما تصدقوش مقصرين ولا. المهم نتوما ديروا 2 سنتيم اولا سنتيم. الا كانت السفيفه فيها سنتيم خليوها سنتيم. نتوما راه غتكونوا عارفين. المهم دونك هنا غنخلي انا مثلا سنتيم ديالي هي ياك. وغنجي عاوتاني غنخلي 2 سنتيم. هادشي من بعد ما فنتو. اوكي ضروري تفنات، صبروا ليه وفنتوه وكونوا بشويه عليكم. هذا هو الكم ديالي تاع انا بحال هكذا. نجي لهاد النقطه هادي كنطراسيها بحال القيطه. وهاد النقطه هادي هي وغادي نبقى نطوي هاد بحال هكذا بحال هكذا. نتوما راه تبقاو طويوه بحال هكذا مع الخياطه كتكون هاد الجهه وتبقاو تتبعوه. انا غندير لكم غير هكذا حيت ما عنديش هادشي مضبوط، ولكن غالبا هذا هو الكم ديالي بحال هكذا غيجي. من بعد ها نتوما غتشوفوا فاش غادي نقطع الكم ديالي. هنا كنكونوا خلينا من بعد ملي غادي نجي نقطع الكم ديالي. هانتوما غتشوفوا كي غيجي. هذا هو الكم ديالي غيجيو 2 الكمام هكا ياك. هنا كنكونوا باقي مخليين الثوب في الارض هكذا كبار ذلك. دونك هذا هو الكم ديالي كيجيو 2 الكمام مفارقين. كنفرقوهم غير بشويه داك الجهات اللي تيكونوا باقيين لاصقين بطريقه. دونك هادو هما القطع اللي حصلنا عليهم. هذه القطعه ديال الظهر ديالنا وهادو 2 القطع ديال الامام ياك. 2 القطع ديال الامام وهادو تيكونوا هما القطع ديال الكميمات ديالنا. هانتوما كيف ما كتشوفوا في هذا الشكل هذا. غير هو كيف ما قلت لكم تبعوا الخياطه ديال التركيز. حاولوا تتبعوا بالضبط وكونوا معاه، ديروا معاه شويه الخاطر باش تتبعوا التركيز. دونك بغيتو تطراسيو على القفطان ديالكم، بغيتو تطراسيو على الجلابه ديالكم، فهذه الطريقه خاصكم غير
تتبعوا خياطه مزيان وتخليو 2 سنتيم ولا سنتيم ديال الخياطه على حسب نتوما كيفاش كترتاحوا في الخياطه ديالكم. الا كنتو كترتاحوا غير في سنتيم دونك خليو سنتيم، وكونوا متاكدين بلي غطلع الجلابه ديالكم زوينه كيف ما كتعجبكم. وكنتمنى هذا الدرس هذا يكون يعني يفادكم بزاف. واي حاجه اي سؤال ممكن تكتبوا لي في الكومونتير، انا غادي نجاوب عليه. والقط انا غنديروا لكم ان شاء الله عن قريب، وغادي نحاول ندير لكم حتى دروس معمقه نوريكم كيفاش كيتحسب التركيز، نوريكم كيفاش كيتحسب يعني كيفاش كنهبطوا بهاد الهبطه ديال الكتاف، التركيز، نوريكم كل شيء. وغنحاول نكون ديك الساعات ان شاء الله نلقى شي وضعيه كيفاش نحط الكاميرا ديالي، حيت الصراحه تعذبت اليوم بزاف راني واقفه. وغنوريكم ايضا بزاف ديال الدروس، غنوريكم ندير لكم دروس ديال الخياطه كيف ما تعلمتها الوالده ديالي في معهد ديال التعليم ديال الخياطه، يعني كيفاش علموهم من الاول، يعني السفيفه، الكمام، كل شيء. يعني كاين الحمد لله عندنا الدرس موجود، خاصنا غير نحاولوا نصوروه لكم، وغادي يكون مفيد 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 بزاف لكم. وهكذا غنكونوا سالينا الدرس ديال اليوم، ونتلاقاو ان شاء الله في درس جديد.